الباندا قادم بالشاحنة العملاقة، ما شاء الله. كان بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا لنا حتى نهار العيد نجيبوا السلعة، نوفروا السلعة لل clients تاعنا. احنا لنا ما نستغلوش الغش، والسومة أرض أرض، وحاموا على رواحكم يا والله ما تقدوني. والسومة راني ما نقولش عنها حتى اللي يديروا الجراوي تاعي السومة. دير اقل منهم. ها. دير اقل منهم. يا باش يديروا هم نقصنايا. ياسر. حاموا على ولا رواحكم. احنا لنا كي نبدو الحرب نبدو كي نبدو الحرب. الشاحنات. نبدو الشاحنات العملاقة، عندي اربع شاحنات عملاقة غدوة. حاموا على رواحكم. سلعة والله وش ما تقد سلعة فرزها بالحبة. قد كبرها. بالحبة ها. حاموا على رواحكم. العب. من العشرة وطلع السلعة. العب. من العشرة وطلع. اللي حاب يفرح نسيبته ومنيمته. شيل البندة. خطيك. حاموا على رواحكم. عقد الحلال. حاموا على شوف السلعة، شوف السلعة الله يبارك على الثمانية. الكمية غير محدودة، الكمية غير محدودة. واللي حاب ينافس قول له راي الهدرة بالكمين العملاقة. ايه يا ولدي، والهدرة راي وسط الميدان. ما شاء الله. يزيني يزيني من البشيات 10 غنطر بالشاحنات العملاقة بال 170 غنطار. وطلع. اربع شاحنات عملاقة، اربع شاحنات عملاقة يا الحاج. كل يوم حامي على روحك. كل يوم مش نقص. كل يوم، كل يوم، وعارف كل يوم نقص حتى نولي بلف، نشري بلف ونبيع بلف. با بالسين الهذا. يا راني حبيب الزواني يا ولادي. ايه يا الهذا راه قالك بالشاحنات العملاقة. اقوى منكم البنده، راكم ما تقدوش، والله ما تقدوه يا والله، غير تعبوا كرواحكم وحاموا على رواحكم. صح. والهدرة قياس، والهدرة بسط الميدان. احنا نهضروا بسط الميدان. وصحة عيدكم وكل عام وانتم بلا بخير، وحاموا على رواحكم يا دواجن. الاشراو غدوه كيفاش تدير الاسواق؟ اه. كيفاش تخرج الاشراو بعد ما واو واو واو.